لك وينك يا هدى، رح يبرد السمك. بجوز ست الحسن ما بتحب السمك المقلي. ليه؟ والله طيبين كثير، مو هيك يا مو؟ ايه تقبرني، يسلموا ايديك. ايه ضروري تعملوا أكلة سمك، شلون بدي طعميهم لسليم وهدية هلا؟ معلش اختي، اتركيهم هن بياكلوا لحالهم. لا يو شو ياكلوا لحالهم هلا بحسكوا. انت امي فصصي لهم اللقمة منيح وطعميهم اياها. عمري ما شبعت من أكلة السمك. قولي الحمد لله لك بنتي، في ناس مو شبعانين اللقمة. ألف الحمد لله يا مو. خذ سليم. يا فيها حسك؟ يو معقولة طعميك شي فيه حسك؟ شو يا ما بدك تحطي لي؟ طولي بالك علي شوي انتي الثانية. شو بك يا هدى؟ فيكي شي لك بنتي؟ ليكني اجيت مرت عمي. ايه برد السمك مرت اخي. تعالي تعالي قديم شقيتي، تعالي. خدي يا مو. ابن عمي حسبت حساب دلال بشوية سمك؟ معقول؟ طبعا حسبت حسابها. هلا بس نخلص غدا بنروح لعندها. الله يرضى عليك يا هدى، شو انك طيبة وحنونة. يا مو، لك مو على اساس لطفية تيجي تتغدى سمك؟ اخذت اذني يا مو، قال بعد طلعتها من بيت عمي ابو خاطر بدها تروح لعند امها، بدها تاكل هنيك. امسكي يا دود، امسكي هاللقمة من ايدي. شبها هدى؟ والله علمي علمك يا مو. الريحة بتغور القلب. شو سمك؟ يا سلام، لينا بتحب السمك كثير. ايش في حدا بيكرهه؟ امبارح لسه كنت عم اقول له لسمير جاي على بالنا سمك، واذ بلاقي الاكل قدامي. يا ريتك طلبتي من ربك شغله محرزه. مش عم لك سمير، يعني اكلة السمك ما لها محرزه؟ لا ومفتخره كمان، بس شو عم اقول لحالي؟ عم اقول لك يا لينا، فز غسان من النوم الساعة 5 بكير، مع انه بينام لل 11 الظهر، فز وراح على سوق السمك ونقى السمكات بايده وحده وحده، ولو خاطركم عزيز عليه. معلوم، وكلهم كبار ومش تعريض. يا سلام، عذبناه يا عبد الشوم. لا ولو غسان حبيبنا وصاحبنا. يلا تفضلوا. تفضل يا سيدي. بسم الله. بلا معلمية يا سمير، السمك الزبيدي له طريقة خاصة بالأكل. ما فهمت عليك، شلون يعني؟ يعني ليش هيك قطشت الراس وبدك تكبه؟ شو بدي أعمل فيه لكان؟ حفير الراس.